اجيتكم بالعين واغاتي، بس الظاهر الحكي ما يفيد وياكم. تردون اراويكم العين الحمراء؟ راح اعيد من جده وجديد، والحاضر يعلم الغايب. من الاسبوع الجاي يوم السبت الساعة 1 الظهر، كل محل بالسوق يجمع 75,000 حماية للسوق حتى نسلمهن لابو سودة. واللي ما يدفع هاي بعد عاد احنا ندورها من الله دواره. اهم شيء عندي القياسات، اهم شيء قياسات ال table. وباوع اريد تنسيق الالوان، الكراسي، حجمهن، يعني ما اريد شيء يفوتك. اقلها نلقالنا شيء نتسلى بيه، اي مو ملينا طاوليات ودومنا، نريد لنا شيء نخلص وقت بيه. عشان عندنا المنطقة. خليك وياي يا مهندس فؤاد، خليك وياي. اي اريد اهم شيء قلت لك الاحجام، الالوان، تنسيق. لك يعني جاي تاخذوا من عندنا خاوه هسه؟ لك شوف العالم وين وصلت واحنا وين. اخ اخ تاليها تريد تقطونه، لعنة الله على هيك زمن اغبر. اريدك تيجي تشوفه قبل كل شيء. زين استاذي؟ ما دام من جمعين ومسويها لمة حبايب، فاني ابلغكم الاسبوع الجاي اني هنا، واشوف من الدفاع ومن المدفاع. الدفاع يحصل فوقها بوسه. هذا تصميم يصير اذا مو بحضوري. تردون اراويكم الان اذا ما يصير. انت شكلك مطفي وجاي على عمياوي. ما فكرت تسأل قبل ما تطب للسوق إذا بي كبير لو لا؟ ما دام ابو سوده ما خلى رجله بالسوق، السوق ماله كبير. قال ابو سوده كبير. هاي سوي وابو سوده ما راح يعديها سلامات. تعال لك، تعال. من توقف يا بيت زنجيل لازم تعرف من الكبير، تروح ترجع للزريبه اللي جيت منها وتقول له لاستاذك، تقول له للكبير مالك مجرد يفكر يجي لهذا السوق راح يرجع لك مجفن. وش اريد منك هسه؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ تاخذ لي هاي الزبالة وياك؟ ابو سوده. يلا يابا، كل واحد يرجع الشغلة، انتهت المسرحية. انا حيل ممنونك. بالخدمة هلا. صح انا من قد هذا العصابة، بس انتم ما شاء الله عليكم ناس الطينه. دخل الزرقاء بطلقه. لك دعوفه لخاطر ربك، دعوفه. روح عمي، روح على شغلك، روح منا على شغلك، روح ذاك شغلك هناك. برافو برافو، عاشت ايدك. اخاف عبالك هالمسرحيه اللي سويتها انت واللملوم اللي ما اعرف من وين جايبهم عبرت على اهل المنطقة فمتوهم. روح سوي هالمسرحيه بغير مكان، يم ناس غشمه. مسرحية؟ طبعا. وان شاء الله عجبوش الابطال؟ ها؟ الكومبارس ان شاء الله عجبك؟ المصورين ان شاء الله عجبوك؟ طبعا، لان انت بحياتك ما طالع لك رجال بالسوق، لذلك مستغربه. شوف اقول لك، هذا مطعمك الخرابه اريدك تعدليه وترتبيه، ترى ما اخذ خرابه اني. شكول شكول، يلا.